السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازاي حضراتكم عاملين ايه؟ معاكم عبد العزيز هارون، ودي قناتي على اليوتيوب. في الفيديو بتاع النهاردة ان شاء الله هنتعلم مع بعض طريقة حل مشكلة انقطاع الصوت في هواتف سامسونج بخطوات سهلة وبسيطة جدا. فخلينا نبدأ في شرح الفيديو على طول ونتوجه مباشرة للضبط او الاعدادات. ومن داخل الضبط هتنزل تحت كده لحد ما تيجي عند الاختيار اللي هو التطبيقات وهتدوس عليه. ومن داخل التطبيقات هتدوس على الثلاث نقط الموجودين تحت بعض في شمال الشاشة من فوق. هتفتح معاك الاختيارات ديت، هتدوس على الاختيار الثالث اللي هو إعادة ضبط تفضيلات التطبيقات. وبعد كده هتظهر معاك الرسالة ديت، هتدوس على إعادة الضبط. وبعد لما تنفذ الخطوة ديت هتعمل إعادة تشغيل للهاتف وهتجرب كده وهتشوف مشكلة الصوت اتحلت ولا لأ. ولو ما كانتش اتحلت فهتنفذ الخطوة التانية وهتتوجه للضبط مرة تانية، بس المرة دي هتدوس على الاختيار اللي هو الإدارة العامة. ومن داخل الإدارة العامة هتدوس على إعادة الضبط. ومن داخل إعادة الضبط هتدوس على الاختيار الأول اللي هو إعادة ضبط كل الإعدادات. وبعد كده هتدوس على إعادة الضبط. وبعد لما تنفذ الخطوة ديت هتعمل إعادة تشغيل للهاتف مرة تانية وهتشوف مشكلة الصوت اتحلت ولا لأ. ولو المشكلة ما اتحلتش مع حضرتك فهتنفذ الخطوة التالتة، وهي برضو إنك هتدخل على الضبط. ومن داخل الضبط المرة دي هتبحث عن حاجة اسمها البطارية والعناية بالجهاز. وبعد كده هتدوس على الاختيار اللي هو حماية الجهاز. وبعد كده هتعمل فحص للهاتف علشان تتأكد ان الهاتف معلهوش اي فيروسات او عليه اي تهديدات. ولو حضرتك نفذت كل الخطوات ديت ولقيت المشكلة لسه موجودة فهتتوجه مرة تانية للضبط، بس المرة دي هتدوس على اول اختيار اللي هو الاتصالات. وبعد كده هتختار البلوتوث. ولو حضرتك عامل اقتران مع اي جهاز تاني فهتعمل إلغاء اقتران مع الجهاز التاني. ولو حضرتك نفذت كل الخطوات ديت ولسه المشكلة موجودة فالمشكلة هتكون في الهاتف بتاعك، ولازم تاخد الهاتف بتاعك وتتوجه بيه لأقرب مركز صيانة. ولحد هنا هكون وصلت معاكم لنهاية الفيديو ونهاية كلامي معاكم في الفيديو ده. ونهاية كل فيديو زي ما تعودنا مع بعض هقول لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.